السلام عليكم البنات، الامهات، المتتبعات ديالي. نهار جديد، فيديو جديد. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. ما تنسونيش من اللايكات، اللايك كتشجيع والتعاليق زوينة وبحال القلب ديالكم. اللي باقي ما اشتركش يشترك، كثروا من ال partage مع الاهل والاصدقاء اللي تعم الفائده. انا غادي نشارك معكم واحد mini vlog، انا ووليداتي والزوج ديالي خارجين. قلت علاش لا ما شاركش معاهم هذا ال vlog. السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم على قناة ام سهام وسيم. كنتمنىكم دائما تبقاو متبعين هذه القناة هذه، فضلا وليس امرا، بالدعم ديالكم، المشاركات ديالكم، ال subscribe ديالكم. وكنتمنى الوصفات اللي كتقدم الزوجة ديالي تنال الاعجاب ديالكم وترغبكم، فما يمكن لي الا نكونوا فخورين بكم ومرحبا بكم دائما وكنشكركم. ها وسيم، وسيم. تبارك الله، هاد القهوة زوينة البنات، بهذا الخيل زوينة. اللي بغات تخلي لي واللي يكون فيه كاينة. حنا راه مجلسين اختي، ماشي اشهار، هي نقية وزوينة وكيتعاملوا فيها الناس مزيان. بحال الفران اللي كيطيبوا فيه داك الخبز تاع تفرات، شي كيفاش كيجي زوين، فيه الحجر من الداخل زوين. حتى كتبغيها كيدخل يطيبوها لك. شوفي تبارك الله، كيخدم بالبوطه والحجر من الداخل. ها الغداء ديالنا، غداء وسيم. السلام عليكم، مرحبا بكم، مرحبا بنا عندكم. اللي كتوحم اختي تسمح لينا. نغدو la playa، نبروزو، ننسو همنا. ديابلي معايا فيها señorita، حكموها غاية، المشاكل خطينا، البحر والدنيا هانية. بابا كيعوموا. يلا اجاكم البحر. ما تنسوناش المتتبعين ديال قناة ام سهام وسيم، تعملوا لينا les j'aime و les commentaires ديالكم، وكنتمناو نكونوا دائما عند حسن الظن ديالكم ومرحبا بكم. شكرا لكم على الدعم ديالكم لينا. أوه، يا سلام. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. واو. يا سلام. وسيم، كي جاك البحر اليوم؟ الله. البحر اليوم كيفاش داير، الجو زوين، تبارك الله الرحمن، زوين. انا عرفتي زوين، مابقيتش تخرجي منه. الله. الزوج ديالي كيعوم، سيهام وسيم. عرفتي الجو زوين هنايا مع الحرارة، عرفتي البحر عامر اليوم. عرفتي تبارك الله، شوف البحر. الضياعه. هو سيم كيحفر، قالك بغي يدير اكبر حفره. يلا حفر وسيم. على الناس. الناس قدامك. يلا حفر. البنة ديال البحر هي هاد الرملة كيتمرمدو فيها. هذا سيرجي طالع. انت اختي هاد المستنيت الرسمي ضروري كنجيبو هاد الساندويتش. كاين شي واحد مغربي كيجي للبحر ما كيجيوش معاه هاد الاكلة المفضلة. هاد الساندويتش كنحيدو منها هذا، غادي نديرو الفرماج. هاد الساندويتش ساهل واقتصادي ديال الرملة، كدوزي بالرمله كيجي بنين. يا سلام، شوفوا تبارك الله. شوفوا المساند الرسمي ديالنا ضروري، هذا ما كنستغناوش عليه. حنا المغاربة معروفين كنجيو غير للبحر، كتجيبي اللي جبتي ضروري كتجيبي هذا، الا ما جبتيش هذا بحال ما جبتي والو. شي عند شي طون كنديرو. سمحوا لي الا سمعتوا شي الصويات ماشي هو هذاك، راكم عارفين البحر. عبد الصمد راه الدنيا عامرة. كنصايبو الوليدات راه مشاو كيعوموا، راه كنصايب لهم الساندويشات ديالهم. اللي بغات شي ساندويش مرحبا بها. يلا commandيو الناس، commandيو. هذا ساهل واقتصادي، عيب الطون والفرماج كيجي زوين البنات وبنين، عرفتي مع الرملة كدوزي يا سلام. شي كيفاش كيجي. صافي قلنا العشاء. هذا هو الساندويتش ديالنا. انا غادي نكمل الوليدات الاخرين حتى هما نصايب ليهم. اللي عندي تياكل بالفرماج، كاين اللي كياكل عندي عطان بوحدو. انا دابا كل واحد كنصايب ليه داكشي اللي بغا. هذا غنصايب للوليدات عيب الطون ومع الرملة كيجي يا سلام لذيذ يا البنات. نتوما اللي كنتو كتمشيو للبحر وكديو هاد الاكلة ديالكم خليوها ليا في التعاليق. اللي كيدي شي اكله يخليها ليا في التعاليق. المهم هو اننا كنجيو نخرجو كنفوجو وكندوزو نهير زوين مع الوليدات.